بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق والمرسلين. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ودايما موفقين. معنا جزء تاني في محاضرة العملي الخاصة بالطوارئ، ألا وهو الهارت ساوندز، أصوات القلب. كنا عرفنا قبل كده في الكارديو فاسكولار سيستم اللي هو جهاز القلب والأوعية الدموية إننا عندنا القلب بيصدر أصوات بنسمعها بالسماعة، وكنا بنقول الأصوات دي بتنتج من إيه؟ كنا بنقول إن هي بتحصل بسبب انغلاق الصمامات. الصمامات ديت يا ولاد زي الأبواب بتاعة القلب، أول ما الأبواب ديت تقفل فتعمل لي أصوات. الأصوات ديت أنا أسمعها فتسمع معايا بالهارت إيه؟ بالهارت ساوند. كنا بنقول إننا عندنا صوتين رئيسيين اتنين للقلب، اللي هو الإس واحد والإس اتنين، وكنا مسمينهم أو كنا بنقول عليهم إن الصوت بتاعهم اسمه لب ضب. لو انت بتسمع بالسماعه هتحس ان انت ايه؟ بتسمع الصوتين دول كده، لب ضب لب ضب لب. عارف انت اللي هو البوم تك اللي احنا كنا بنقولها زمان؟ هي علميا بتتسمع كنطق كلمه لب وايه؟ لب وضب. ده الاس واحد والاس اتنين دولت اسمهم النورمال هارت ساوند. هنعرف بقى الهارت ساوند النورمال، هنعرف بيحصل له ايه تاني، وهنعرف الابنورمال ايه؟ هارت ساوند اللي هي الاصوات الغير الطبيعيه بتاعت القلب. ديت الاوتلاينز بتاعتنا، الحاجات اللي انت المفروض تكون خارج بيها من المحاضره. بيقول لك مقدمه في الاول خالص، حاجات بديهيه بقى. بيقول لك فيها ايه بقى؟ ان التو اتريو فنتريكولار فالفز عندك اللي هي الصمامات الاتريو فنتريكولار اللي بتوصل الاتريوم الاوزين بالفنتريك اللي هو البطين، سيباريت بتفصل الاتري اند الفنتريكلز. يعني بديهيات يعني. بيقول لك اللي هي الصمامات اللي بتفصل لك الاتريوم بالفنتريكل هي اللي موجوده بتفصل ما بين الايه؟ الاتريوم والفنتريكل. قال لك الناحيه اليمين، الصمام اللي ناحيه اليمين بيبقى اسمه الترايكاسبيد، والصمام اللي ناحيه الشمال بيبقى اسمه الميترال. يعني احنا يا اولاد عندنا القلب بتاعنا بالمنظر ده كده، هو 4 اوض، 2 اتريوم فوق و2 فنتريكل تحت. قال لك ده الصمام اللي بيفصل الاوزين بالبطين الايمن اسمه ترايكاسبيد، والاوزين بالبطين الايسر اسمه الايه؟ اسمه الميترال. خلاص، يبقى ده اسمه ترايكاسبيد وده الميترال فالف. قال لك ان الاي في فالفز، الصمامات اللي هي موجوده بين الاوزين والبطين دي، اوبن ديورنج الهارتس فيلينج فيز، في المرحله اللي القلب بيتملي فيها او مرحله الدايستول. خلاص، ده عشان يسمح ان الفنتريكلز فيل ويز البلاد، بيفتحوا عشان الدم يعدي من الاوزين يدخل في البطين يتملي بيه الدم. عاديه خالص. بعد كده عندك السيميليونر فالفز، قال لك اللي هي الصمامات الهلاليه دي بتكون موجوده ما بين الفنتريكلز اند الارتريز، ما بين البطين والشرايين الرئيسيه. انا عندي ادي البطين اهو الايمن والايسر، انا كبرت خدت الجزء اللي تحت ده بس قسمته كده. قال لك البطين الايسر هنا بيبقى فيه فتحه للشريان الاورطي، والاذين الايمن هنا بيكون فيه فتحه للشريان الرئوي. ده فيه صمام وده فيه صمام، يبقى الصمامات موجوده ما بين ايه وايه؟ ما بين الاذين واللي هو الارتري اللي هو الشريان الاساسي. زي ار البلمونيك فالف اللي هو الشريان الرئوي ان ذا رايت سايد اوف ذا هارت، في الناحيه اليمين من القلب اللي هي دي. وعندك الاورتيك فالف، قال لك اللي هو الصمام اللي هو بتاع الشريان الاورطه اللي هو الشريان الاساسي في الجسم، ده بيكون في الليفت سايد، موجود في الناحيه الشمال. طب دول بيفتحوا امتى؟ قال لك زي اوبن ديورنج البامبنج، وقت ضخ الدم. ما احنا عايزين نضخ الدم، هنضخه فين؟ هنضخه في الشرايين. تو الاو البلاد عشان يسمح للدم تو بي ايجكتد، ان هو يندفع فروم ذا هارت من الايه؟ من القلب. يبقى انا عندي الصمامات دي بتفتح وقت الدايستول، وقت ما القلب بيرتخي علشان اللي هي الفنتركلز تتملي بيه الدم. وده اللي هي السيميليونر فالفز بتفتح وقت الايجكشن او وقت ضخ الدم علشان الدم يمشي فيه الشرايين. كلها حاجات سهله ايه؟ وبسيطه يعني. بيقول لك ذا كاردياك سايكل از ذا ريزماتيك موفمنت اوف البلاد ثرو ذا هارت. يعني انت عندك الدوره القلبيه اللي يعني الدم اللي بيلف في القلب ده هو عباره عن الحركه المنتظمه للدم داخل القلب. كلام انشا كله، يعني انت اصلا ممكن تشطب على العبط ده. ات هاز تو فيزز، لمرحلتين اتنين، الدايستول والسيستول. عادي خالص، كلنا عارفين ان القلب بينقبض، ده سيستول. دايستول يفتح تاني عشان ياخد الدم، سيستول ينقبض، دايستول يفتح عشان ياخد الدم. خلاص. ان الدايستول في وقت الراحه الفنتريكلز ريلاكس، البطين بيرتاح عشان يجمع الدم. ما احنا ولاد بنقول في وقت الدايستول اهوت، في الدايستول هنا ده بيسمى الفيلنج فيز، مرحله الملء. الفنتريكلز او البطين بيبدا ان هو يتملي بالايه؟ يتملي بيه الدم. قال لك اللي هي بتريلاكس اند فيل ويز البلاد، تبدا ان هي تتملي بالدم.
ذا اي في فالفز اللي هي الصمامات اللي ما بين الاذين والبطين لازم تكون مفتوحه، اللي هم الترايكاسبيد والميترال بيكونوا اوبن، لان هم لو مقفولين الدم هيدخل للفنتريكل ازاي؟ مش هيدخل. قالك بيقول لك during the first rapid filling phase اللي هي البروتو دايستوليك فيلينج. احنا عندنا يا اولاد الدايستول ده ليه مرحلتين اتنين، يعني الدم عشان ينتقل ادي اللي هو الاذين وادي البطين بالمنظر ده كده. الدم عشان يجي من هنا لهنا بيجي مرحلتين اتنين. مرحلة اولانية الدم بيندفع فيها بسرعة بنسميها الفيرست رابيد فيلينج او البروتو دايستوليك فيلينج، يعني المرحلة الأولى من الدايستول الدم بيندفع بسرعة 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 كده ينتقل من الجزء ده للجزء ده. في نهاية الدايستول هيتفضل شوية دم هنا عايزين نعديهم للفنتريكل، دي المرحلة الأخيرة منه، يروح جاي الاتريوم ده منقبض يزق لي شوية الدم اللي فاضلين. خلاص؟ يبقى أنت بقول لك ديورنج الفيرست رابيد فيلينج فيز في المرحلة الأولانية اللي الفنتريكل بيتملي فيها بنسميها البروتو دايستوليك فيلينج. البلاد الدم بورز بينصب رابيدلي بسرعه فروم ذا اتريا من الاذين انتو ذا فينتركلز داخل البطين. قال لك توارد ذا اند اوف الدايستول في نهايه الدايستول كده هيتفضل شويه دم صغننين هنا، يروح جاي الاتريا كونتراكت الجزء بتاع الاذين ده ينقبض يبوش ذا لاست اماونت اوف البلاد يدفع لك كميه الدم الاخيره داخل الايه؟ داخل الفنتركلز، ودي بنسميها البري سيستول، المرحله اللي قبل السيستول على طول. خلاص؟ يبقى دولت المرحلتين بتاعت الدايستول. ذا كلوجر اوف الاي في فالفز لما اللي هي الصمامات دي تنقفل بتعمل لك الفيرست هارت ساوند، تعمل لك الاس 1. يبقى الاس 1 جاي منين؟ من انغلاق الاي في فالفز، ادي معلومه ام سي كيو. اند سيجنالز ذا بيجيننج اوف السيستول، اول ما تتقفل تدي اشاره للقلب شغل السيستول انقبض يا عم الحاج. قال لك ذا اي في فالفز كلوز بتقفل علشان تمنع بريفنت اني ريجريتيشن اوف البلاد باك انتو ذا اتري. ما انا يا اولاد لو عندي الباب ده مفتوح، الباب ده مفتوح كده فضل مفتوح وده جه يضخ الدم شويه هيدخل منه في الشريان الاورطه وشويه تانيين هيروح جاي راجعين للاتريوم هنا كده، وكذلك في الناحيه اليمين. فلازم الصمامات دي تتقفل وقت الانقباض عشان الفنتريكل لما ينقبض الدم ما يلاقيش اي فتحه قدامه غير فين؟ غير داخل الشريان فيروح جاي داخل فيه. فيقول لك ان الانغلاق بتاعها بيمنع اني ريجريتيشن اي عوده في الدم داخل الاتريا دورنج ليه الكونتراكشن. بعد كده السيميليونر فالفز اللي هم الاورتيك والبالمونيك اوبن بيفتحوا والبلاد از ايجكتد رابيدلي انتو ذا ارتريز، بيبدا الدم يدخل بسرعه جدا داخل الشرايين. افتر ذا فينتريكلز كونتنتس ار ايجكتد، لما اللي هو البطين يفضي المحتويات بتاعته خلاص خلصنا الوظيفه بتاعت الصمامات دي، تبدا الصمامات ديت تقفل. فالصمامات ديت بتعمل لي الصوت الثاني اللي هو السكند هارت ساوند اللي هو الاس 2. خلاص؟ وده بيحصل في الاند اوف السيستول. انا عايز يا دكتور من كل اللخبطه دي عاوز اعرف اول حاجه ان انا ما بين اللي هم الاتريوم والفنتريكل ما بين الاذين والبطين عندي صمامات اسمها الاتريو فنتريكولار فالفز او الاي في فالفز اللي هم الميترال والترايكاسبيد، الترايكاسبيد في الناحيه اليمين والميترال في الناحيه الشمال. الاثنين دول لو قفلوا يعملوا لي اس 1 وده بيكون في نهايه الدايستول، ده بيكون في نهايه الايه؟ الدايستول. وعايز اعرف ان انا ما بين الفنتريكل والارتريز ما بين البطين والشرايين الاساسيه الكبيره في حاجه اسمها السيميليونر فالفز الصمامات الهلاليه، ودولت بالمونيك ناحيه اليمين واورتيك ناحيه الشمال، والاثنين دول لو قفلوا هيعملوا لي اس 2 وده بيكون في نهايه السيستول. شكرا. لو انت طلعت بشويه المعلومات دول من العجنه دي كلها يبقى انت كده ايه؟ هو كله كلام انشا، يعني هو كلام معلومات بسيطه جدا انت واخدها قبل كده في الجهاز الدوري بتاعك وجهاز القلب، ولكن احنا بنأكد عليها هنا تاني. ده المنظر اهو، ده الشكل بتاع الايه؟ الصمامات. ده الرايت اتريوم، ده الليفت ده عذرا الرايت فنتريكل، ده الناحيه اليمين من القلب كلها ودي الناحيه الشمال. ما بين الرايت اتريوم والرايت فنتريكل في صمام اللي هو الترايكاسبيد اللي هو الصمام ده، وما بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل في صمام اللي هو الميترال اللي هو ده. خلاص؟ طيب ما بين الرايت فنتريكل والبالمونيك ارتري في صمام اللي هو ده البالمونيك فالف اللي هم ليه 3 حتت كانهم ايه؟ كانهم حبوب دي. قال لك وما بين الليفت فنتريكل والاورطه في صمام اللي هو الصمام ده. ادي الاربع صمامات بتوع الايه؟ بتوع القلب يا عم الحاج. ادي 1 ادي 2 دولت الاي في فالفز، وادي عندك البالمونيك فالفز واللي هو الايه؟ الاورتيك فالف. خلاص؟ يبقى ديت الصمامات الموجوده في القلب.
يجي يكلمك على الهارت ساوند، اصوات القلب. قلنا ان هي الضوضاء، النويز جينيريتد باي، اللي بتحصل بسبب البيتنج هارت، القلب اللي عمال ينبض ده هو اللي بيعمل لك الايه، بيعمل لك الاصوات دي. قال لك اند ذا ريزلتنت فلو اوف البلاد ثرو ات، وكمان بينتج الهارت ساوند دي بتحصل نتيجه برضه حركه الدم داخل الايه، داخل القلب. سبيسيفيكلي بشكل مخصص قال لك ذا ساوندز، الاصوات دي بتعكس التيربلانس كرييتد وين ذا هارت فالفز سناب شوت، يعني بتعكس اللي هي اللخبطه في الفلو او في مجرى الدم اللي بتحصل لما الهارت فالفز اللي هي صمامات القلب سناب شوت بتقفل فجاه. يعني من الاخر عايز اقول لك في الجمله الملعبكه دي كلها ان انت الاصوات اللي بتتسمع دي هي اصوات اللي بتنتج لما الصمامات بتاعه القلب بتقفل وهو بينبض. شكرا. طبعا ما يجيش عليها اي سؤال، انت خلاص عارفين ان الهارت ساوند بتيجي من الايه، من الصمامات لما بتقفل. النورمال هارت ساوندز بقى الاصوات الطبيعيه بتاعه القلب. قلنا اول صوت طبيعي معانا اللي هو الاس 1، الفيرست هارت ساوند، وده بيكون اللب اللي هو الجزء بتاع ايه، احنا قلنا الاس 1 واس 2 بيتسمعوا لب ضب لب ضب، فبقول لك ان الاس 1 ده هو بيتسمع اللب اللي هو الجزء الاولاني. ده بيكون مكون من جزئين اتنين، ام 1 الصوت اللي جاي من الميترال فالف كلوجر، انغلاق اللي هو الصمام الميترالي، والتي 1 اللي هو جاي من انغلاق اللي هو الصمام الترايكاسبي. وبيقول لك يعني بشكل طبيعي المفروض ان ام 1 بتسبق تي 1 سلايتلي، يعني المفروض الميترال ده بيقفل قبل الترايكاسبي. طبعا كل الحاجات دي انت مش تسمعها طبعا، هو ده بيقول لك الطبيعي، يعني هم لما بيتابعوا حركه القلب بيلاقوا ان الميترال بيقفل قبل الترايكاسبي بايه، باجزاء من الثانيه كده. It is caused by الصوت اللي هو اس 1 ده بيحصل بسبب قلنا انغلاق الاي في فالفز اللي هم الترايكاسبيد والميترال، يبقى بنعيد نفس الكلام تاني. وده بيحصل at the beginning of the ventricular contraction or systole، قبل ما يحصل الايه، قبل ما يحصل السيستول. It can be here ممكن تسمعه over الانتاير pericardium، يعني عند اي مكان في القلب، ولكن loudest at الابيكس. ام سي كيو يقول لك احسن مكان تسمع فيه الاس 1 فانت تقول له الابيكس. خلاص. يجي يقول لك ترو او فول، صح وغلط، ان الاس 1 بيتسمع قول لي عند الابيكس، تقول له غلط، ده احنا ممكن نسمعه في اي مكان في القلب، ولكن اللاودست اعلى مكان بنسمعه فيه هو الابيكس. يعني انت تحط السماعه عند الابيكس بتاعت الهارت، القلب بيبقى عامل بالمنظر ده كده يا اولاد، القاعده بتاعته بتبقى باصه لفوق، والابيكس القمه بتاعته بتبقى باصه لتحت اللي هي في الفيفث انتركوستال سبيس. احسن مكان تسمع فيه الاس 1 بتحط السماعه على الابيكس دي. بس كلام سهل وبسيط خالص. الاس 1 بتحصل نتيجه ان انت بتقفل الاي في فالفز اللي هم الترايكاسبيد والميترال. قال لك بتحصل في بدايه السيستول اللي هو نهايه الدايستول، يعني ما انت عندك دايستول بيسلم سيستول، فانت ممكن تقول في بدايه السيستول او في نهايه الايه، الدايستول. قال لك ان دي بتتسمع في اي منطقه من القلب، ولكن تتسمع بشكل افضل في الابيكس ان انت تحط السماعه هنا. السكند هارت ساوند والله ما مستاهل الشرح، هو الجزء الثاني من اللب والضب، هتحس صوت ضب مكون من جزئين اتنين. قال لك الاي 2 والبي 2، فوق كنا بنقول ام تي 1 وام 1، زي ما قلنا فوق ان الام 1 بتسبق التي 1 في القفلان. قال لك طبيعي برضو ان الاي 2 هي اللي بتسبق الايه، قال لك البي 2 خصوصا during الانسبيريشن. يعني يا اولاد لو انت قلت للمريض خد نفس، ده بيخلي الاي 2 تسبق البي 2 بشويه، لدرجه ان انت ممكن تسمع ان الصوت الثاني ده او الصوت الثاني القلب سبليت منفصل، يعني تسمع الصوت الاول والثاني يبقى منفصل كده. يبقى انت عمليه الانسبيريشن بتعمل لك الايه، بتخلي الاي 2 يقفل قبل البي 2 بشويه حلوين، فانت ممكن تسمع لدرجه ان انت ممكن تسمع اس 2 ده منفصل. وصلت؟ هو ده معنى ان انت وير اسبليت اوف الاس 2 كان بي هير، تسمع الصوت على مرتين. يبقى ده اس 1 اس 2 كده، اس 1 اس 2 كده. ده بيحصل مع الايه، مع الانسبيريشن، لان الانسبيريشن بيخلي الاي 2 اللي هو الاورتيك فالف بيقفل قبل الايه، قبل البلمونيك فالف. ده بيحصل بسبب الكلوجر، الانغلاق بتاع السيميليونر فالفز اللي هي الصمامات الهلاليه اللي هم الاورتيك والبلمونيك، وده بيحصل في بدايه الدايستول او نهايه السيستول. ما احنا قلنا الدايستول بيسلم ايه، سيستول، ادي السيستول وادي الدايستول جاي بعد، فانت ممكن تقول في بدايه الدايستول او في نهايه السيستول. عكس هنا كنا بنقول ديت الدايستول مسلم سيستول، خلاص، فانت ممكن تقول في نهايه الدايستول او في بدايه السيستول، ما تتلخبطش.
It can be heard with the diaphragm over the entire pericardium. الدايفرام ده يا ولاد انت عندك جزء السماعه بتاعتك بيبقى جزء كبير وجزء صغير ومتوصله بسلك كده. الجزء الكبير ده السماعه الطبيه بتاعتك ده اسمه الدايفرام، دي اسمها البل. خلاص، انت بيقول لك ان هو بيتسمع بجزء الدايفرام ده في اي مكان من القلب، ولكن لودست ات البيز، ولكن بنسمعه بشكل افضل عند القاعده اللي هي دي. يبقى دي بسمع عنده اس واحد افضل حاجه، دي بسمع عنده الاس 2 افضل حاجه. خلاص، يبقى ام سي كيو برضه يقول لك الاس 2 يتسمع افضل مكان فين؟ ات البيز اوف ذا هارت. هل ما بنسمعش في كل قلب؟ لا نسمعه. لو انت حطيت السماعه هنا هتسمع اس 1 واس 2، بس هنا هتسمع اس 1 قوي، هنا هتسمع اس 2 ايه؟ قوي. وصلت؟ وصلت. مهم جدا تعرف كل صوت بيحصل من انغلاق انهي صمامات وانهي اللي بيسبق التاني. هنا ام 1 اللي هو الميترال بيسبق الترايكاسبيد، هو مرقمهم يا اولاد عشان دي الصمامات الاولانيه ودي الصمامات الثانيه. وهنا الاي بيسبق الايه؟ البي اللي هو الاورتيك بيسبق الايه؟ البلموني. وهي منطقيه على فكره في ترتيب الحروف عشان ما تتلخبطش. الام بتسبق التي، لو انت قلت اي بي سي دي اف جي اتش اي جي كي ال ام هتلاقي سبقت التي. كذلك برضو الاي طبعا بتسبق البي عشان الناس اللي هتتلخبط تقول هو الام الاول ولا التي الاول. في الحروف عادي خالص، انهي فيهم الاول؟ الام الاول، يبقى عمرك ما هتنساها. الاي والبي انهي بيسبق؟ الاي بتسبق في الحروف، يبقى عمرك ما هتنساها. خلاص، معلومه بسيطه هتثبت لك ايه؟ هتثبت لك فكره مش هتنساها. بعد كده بيقول لك الاماكن دي هي الايه؟ الاماكن اللي انت بتسمع فيها الصمامات، هنعرفها دلوقتي. يعني ديت صوره حاطط لك هنا، ده الاورتيك البلمونيك الترايكاسبيد والايه والميترال، هنعرف معنى الكلام ده دلوقتي. المهم ان انت عندك اكسترا هارت ساوند. احنا قلنا في نورمال هارت ساوند الاصوات الاساسيه بتاعت القلب، وفي اصوات زياده اكسترا. اول صوت زياده معانا هو الاس 3، الصوت رقم 3، الثيرد هارت ساوند اور البروتو دايستوليك جالوب، او الصوت اللي بيحصل في وقت المرحله بتاعت البروتو دايستوليك. خلاص، او بنسميه الفنتريكولار جالوب. خلاص، يبقى ده يا اولاد كل دي اسماء للاس اي الاس 3. بيقول لك ده رير، بيكون صوت نادر جدا بيحصل فيه القلب اكسترا زياده. ذات اوكيرز ده بيحصل سون افتر ذا نورمال تو لاب دب، يعني بيحصل بمجرد ما تسمع اللاب دب تقوم سامع الايه؟ تقوم سامع الاس 3. وده غالبا بيحصل مع الهارت فيلير. ادي ام سي كيو، ام سي كيو يقول لك الاس 3 ده بيحصل بشكل اكبر مع الهارت فيلير. قال لك it may also be a result of tensing of the chorda tendoni during rapid filling and expansion of the ventricle. يعني ايه الجمله الملعبكه دي؟ لو رجعنا للصوره بتاعت القلب هنا اللي هو راسم فيها الصمامات دهيت يا اولاد، الخيوط ده اسمها الكوردا تندوناي اللي هي بتربط لك الايه؟ بتربط لك الصمام بعضلات القلب. لو الخيوط ده نشفت اتحجرت حصل فيها تنشن اهي، بص الكوردا تندوناي لو حصل فيها تنشن هيجي الصمام ده يقفل، هيحصل فيه مشكله. خلاص، فتسمع الاس 3. فهنا بيقول لك ان الاس 3 دي اهيت، قال لك ممكن تحصل نتيجه تنسنج، يحصل نشفان في الكوردا تندوناي وقت ما نيجي ايه؟ وقت ما نيجي نعمل رابيد فيلينج. الرابيد فيلينج ده كان اللي هو الايه؟ البروتو دايستوليك. مش احنا قلنا المرحله الاولانيه السريعه بنسميها الرابيد فيلينج او البروتو دايستوليك؟ فاحنا كده بنسميها البروتو دايستوليك ايه؟ الجالوب. يعني الصوت او اللغوشه اللي بتتسمع وقت البروتو دايستوليك، الملء السريع اللي هو الرابيد ايه فيلينج، والدم بيتحرك بسرعه، ممكن تسمع الصوت ده بسبب ان اللي هي الخيوط الكوردا تندوناي دي فيها تنشن او فيها ايه؟ فيها تصلب او ان هي نشفت يعني. It occurs at the beginning of the middle third of the diastole. يعني يا اولاد ان هي بتحصل بعد بدايه او في بدايه الميدل ثيرد اوف الدايستول. يعني احنا لو جينا قسمت ده الدايستول بتاعنا هنقسمه 3 اتلات، ادي تلت وادي تلت وادي تلت. ده التلت الاولاني من الدايستول، ده التلت الثاني من الدايستول، ده التلت الثالث من الدايستول. هي المفروض بتحصل في بدايه الميدل ثيرد، يعني في النقطه ده، مش في بدايه الدايستول ولا في نهايه الدايستول، لا ده هي بتحصل هنا اهو. خلاص تمام. بعد كده بيقول لك ان هي يعني هي تقريبا بتحصل بعد اس 2 بحوالي 12 من 10 ل 18 من 100 ايه ثانيه. يعني انت سمعت اس 1 واس 2، سمعت اس 2 بعدها ب 12 من 100 ثانيه او 18 من 100 ثانيه، ده ممكن ثانيه ممكن تسمع ليه الاس 3. هل انت بتسمع الحاجات دي؟ والله ما هتسمعها. احنا اصلا يعني انت بتمسك السماعه، لو حد قال لك اسمع اصوات القلب وانت لسه يعني طالب، بتحط السماعه على صدره تقول له اه طبعا ده انا سامع اس 2 واس 1. طب يقول لك في اس 3 تقوم عامل نفسك بتسمع تاني وتقول اه وسامع اس 3.
طبعا انت بخبرتك اول مره تمسك سماعه، مش متخصص يعني بقالك فتره ما بتسمعش اصوات قلب كتير، فانت قد يكون من المستحيل بالنسبه لك تفرق اصلا بين اس واحد واس اتنين، ان انت ممكن تسمعهم اصلا ولا لا. طيب بيقول لك ان الاس 3 الصوت التالت ده may be normal in people under 40 سنه، يعني ممكن يا اولاد لو شخص اقل من 40 سنه وعنده اس 3 مش بالضروره يكون عنده هارت فيلير، مش بالضروره يكون في الكوردا تندوناي او الاحبال اللي احنا وريناها لك دي يكون فيها تنسنج، ده ممكن يكون طبيعي جدا في اي شخص تحت ال 40 سنه. وكمان في بعض الاسليتس الناس الرياضيه، وكمان وقت الحمل يبقى الصوت ده يا اولاد يكون نورمال في 3 حالات. في 3 حالات: اقل من 40 سنه، في شخص اسليت شخص رياضي، في البريجننسي الحمل. ديت جزء مهم، ممكن يجي لك ام سي كيو، ممكن يجي لك انيومريت، قول لي 3 حالات الاس 3 يكون طبيعي فيه، يبقى انا سامعه واقول الشخص ده سليم، ان هو يكون تحت 40 سنه، ممكن يكون رياضي، ممكن يكون وقت الحمل، ولكن بات شود ديسابير بيفور الميدل ايج، اول بقى ما يوصل لل 40 المفروض ده الصوت ما يكونش موجود. ري اميرجنس اوف ذيس ساوند، يعني عوده هذا الصوت ليت ان اللايف في وقت متاخر من الحياه، شخص عنده 50 سنه، شخص عنده 60 سنه، ده بيبقى حاجه غير طبيعيه. يبقى هو صوت طبيعي تحت ال 40، ولكن المفروض اول ما يوصل للاربعينات كده الصوت ده ديسابير يختفي. لو ظهر مره ثانيه دي بتبقى حاجه غير طبيعيه، وده بينديكيت بيوضح ان في سيريس بروبلم، مشكله خطيره جدا زي الايه الهارت فيلر، فشل في القلب. بيقول لك ان الساوند اوف الاس 3 الصوت بتاع الاس 3 ده لور ان بيتش، بيكون اقل حده، التردد بتاعه اقل زان النورمال ساوند، يعني يا اولاد صوت خافت كده، يوجوالي فينت اللي هو خافت، اند بيست هيرد ويز البيل، بتسمعه افضل بالبيل بتاعت الاستيتوسكوب اللي هي السماعه الطبيه. قلنا البيل ان انت عندك السماعه بتبقى عباره عن دايفرام وجزء صغير اسمه البيل، وادي السماعه بتاعتك اللي انت بتحطها في ودنك. قلنا الدايفرام ده بنسمع بيه الاس 1 والاس 2، ده الاس 3 يفضل ان انت تسمعه بالبيل اوف الدايفرام اللي هو الجزء الصغير ده، بتقلب السماعه وتحط الجزء ده على صدر المريض. ده اللي انت محتاج تعرفه عن عن الاس 3. تعرف اسمه بروتو دايستوليك جالوب او فنتريكولار جالوب، لانه بيحصل وقت الرابيد فيلينج، معناه ممكن يدل على ان في مشكله خطيره في القلب. بيحصل امتى؟ في البيجيننج وفي الميدل سيرد اوف الدايستول، لو احنا سن الدايستول 3 تلات فهو في بدايه التلت اللي في النص. قال لك ان هو بيحصل بعد الاس 2 بحوالي من 12 من 100 ل 18 من 100 سكند، طبيعي في 3 حالات: ست حامل، شخص عنده اقل من 40 سنه، شخص اثليت اللي هو الرياضي. لو الصوت ده رجع متاخر في الحياه، شخص عنده حاجه و40 سنه، عنده 50 سنه، ممكن يدل على مشكله خطيره وهي فشل القلب، والصوت بتاعه بيكون خافت، وبيفضل ان انا اسمعه بالبل اللي هو بالجزء الصغير من السماعه. دي المعلومات اللي انت تعرفها عن الاس 3. قالك بعد كده عندك الاس 4 الصوت الرابع، وبنسميه البريسيستوليك جالوب او الاتريال جالوب. خد بالك بقى عشان ما تلخبطش، ده فينتريكولار جالوب، ده اسمه ارتيريال او الاتريال جالوب، ده بيكون في مشكله في الفنتريكولار وهو بيتملي، ده بيكون المشكله في الاتريا، ده بيكون المشكله في الدايستول، ده بيكون مشكله بريسيستوليك اللي هي حوالين السيستول او قريبه من السيستول اكتر. ده بيقول لك از ان اكسترا هارت ساوند، برضه صوت زياده مش طبيعي ان هو يتسمع، ذات اوكيرز ديورنج ليت دايستول، في نهايه الدايستول اللي هو بريسيستول، قبل السيستول على طول، عشان كده سميناه بريسيستوليك جالوب، اللغوشه او الصوت اللي بيتسمع قبل السيستول. immediately before the normal two lub dub، خلاص قبل ما تسمع اللب والضب اللي هم الاس 1 والاس والاس 2. it occurs just after atrial contraction، اول ما الاتريال contraction يحصل immediately before السيستوليك، خلاص السيستوليك اس 1، and is caused by the atria contracting forcefully. الاتريوم يا ولاد بيكون في مقاومه ضده فينقبض بقوه اكبر من اللازم. طب امتى الاتريوم ينقبض بقوه اكبر من اللازم وامتى يكون في مقاومه؟ لو انت عندك ستيف فنتريكل او هايبرتروفيك فنتريكل. يعني ايه ستيف فنتريكل او هايبرتروفيك فنتريكل؟ لو عندنا يا اولاد ادي الاذين وادي البطين بتوعنا اهو، الاذين بيضخ الدم في البطين، لو البطين ده ناشف او متثبت في ستيفنس، يعني مش العضلات بتاعته مش مسترخيه، او في هايبرتروفيك فنتريكل، قال لك الفنتريكل ده متضخم، في الحالتين الاتريوم هيبذل مجهود عشان يدخل الدم جوه. في الحاله دي بيعمل فورسفول كونتراكشن، انقباض اقوى من اللازم. وطبعا طالما انت سمعت الاس 4 يبقى الاتريوم بيبذل مجهود
اكبر من اللازم، يبقى انت كده عندك مشكله في الايه، في الفنتريكل. It is a sign of a pathologic state، يعني ديت علامه على حاله مرضيه. usually a failing or hypertrophic left ventricle، يعني حصل فشل في البطين الايسر او انه حصل فيه تضخم هايبرتروفي. ده بيحصل نتيجه الايه؟ قال لك ده بيحصل نتيجه السيستميك هايبرتنشن، خلاص، او ممكن يحصل نتيجه الاورتيك ستينوزيس. ان انت عندك يا ولاد المفروض ان الليفت فنتريكل ده بيرجع يضخ الدم فين؟ في اللي هو الاورطه. لو الاورطه دوت مسدود، الفنتريكل هيجي يضخ مش عارف يضخ، هيجي يضخ مش عارف يضخ، هيجي يضخ مش عارف يضخ، فيروح جاي حاصل فيه تضخم، خلاص. او هايبرتروفيك ايه، كارديوميوباثي، او العضلات بتاعت القلب تضخمت الايه، حصل فيها مشكله فخلتها تتضخم لوحدها. ده لو مفيش مشكله في الصمام الاورطي، خلاص. يبقى انت عندك اللي يخلي اللي هو الليفت فنتريكل ده او البطين الايسر اللي بيضخ الدم ده يحصل فيه مشاكل، يتضخم. اول حاجه سيستميك هايبرتنشن، ان انت عندك ضغط الدم عالي في كل الجسم. قال لك يكون عندك اورتيك ستينوزيس، في ضيق في اللي هو المحبس بتاع او اللي هو الصمام بتاع الشريان الاورطه، او يكون عندك هايبرتروفيك كارديوميوباثي، كارديو اللي هو القلب، مايو عضلات، اوباثي اللي هي مشكله يعني مرضيه، مشكله مرضيه عملت لك تضخم في عضلات الايه، البطين. كل الحاجات دي هتعمل مشكله في البطين، فالاذين هيجي يضخ الدم، هيروح جاي ايه، هيلاقي مقاومه فينقبض بشكل قوي، فيروح جاي عامل لك الايه، الاس 4. ده بيتسمع اتس بيست هيرد ات الكاردياك ايبكس. يبقى احنا عندنا الكاردياك ايبكس يا اولاد بنسمع عندها حاجتين، اس 1 واس 4. امال ايه الفرق؟ قال لك اس 1 بتسمعه والمريض عادي نايم على ظهره عادي، اس 4 بيتسمع بشكل افضل with the patient in the left lateral decubitus، وهو نايم على جنبه الشمال. decubitus اللي هي الوضعيه، وضعيه الجسم بيسموها الديكيوبيتس. الليفت لاترال يعني نايم على جنبه الشمال. تقول للمريض نام على جنبك الشمال، وتقوم حاطط السماعه بتاعك عند الايه، عند الايبكس، واكتم نفسك holding his breath. ليه بتقول له يكتم نفسه وانت بتسمع صوت القلب؟ لان النفس يا اولاد ليه صوت، النفس حركه الهواء داخل الرئه ليها صوت، فانت عايز تركز وتسمع صوت اللي هو اس 4 ده، فانت بتقول له اكتم نفسك عشان صوت الهواء يقف، وتبقى سامع بس صوت الايه، صوت النبضات. يبقى انت اللي انت عايز تعرفه في الاس 4 قال لك ان هو بيحصل امتى؟ بيحصل افتر الاتريال كونتراكشن، بعد ما الاتريال كونتراكشن ينقبض، اللي هو قبل السيستول على طول. لكن هنا ده كنا بنقول بيحصل فيه بعد تلت الاولاني من الدايستول، اللي هو في بدايه التلت الثاني، لكن ده بيحصل قبل السيستول على طول، اللي هو في نهايه الدايستول او في الليت دايستول. قال لك ده بيدل على ان في مشكله او تضخم في الليفت فنتريكل. واللي عمل تضخم في الليفت فنتريكل ثلاث حاجات: سيستميك هايبرتنشن، الضغط عالي في الجسم بشكل مستمر، انسداد او تضييق في الشريان الاورطه المدخل بتاعه، فالفنتريكل عمال يحزق عشان يزق الدم مش عارف، هايبرتروفيك كارديوميوباثي، في خلل او مرض، مشكله مرضيه عمليه التضخم في عضلات القلب ايه ككل. بيتسمع بشكل افضل عند اللي هي الايبكس اللي هي القمه بتاعه القلب، وبس شرط ان المريض يكون على الليفت لاترال ايه ديكوبيتاس، نايم على جنبه الشمال. دي اصوات القلب نتيجه الايه، القفلان والفتحان. عندنا اصوات تانية بتتسمع من القلب اللي هي الميرمر، اللي هي لغوشه الدم بقى يا ولاد. دي كانت اصوات الايه، اصوات الصمامات وهي بتقفل وتفتح. دي الميرمر، صوت اللغوشه بتاعت القلب. بيقول لك الهارت ميرمرز، اصوات القلب اللي هي الميرمر اللغوشه دي، بروديوسد از، بتنتج بسبب ريزلت اوف التيربلنت فلو اوف البلاد. ان انت عندك بيحصل لغوشه، التيربلنت يعني لخبطه يا ولاد، ان انت بيكون عندك مجرى الدم ماشي كده سليم، فيحصل في ايه، لغوشه. سترونج انف تو بروديوس اوديبل نويز، ان اللغوشه دي بتكون عاليه بشكل كفايه ان هي تديك ايه، صوت ضوضاء مسموع. يعني ايه برضو يا ولاد؟ انا عندي هنا اهوت في الجزء الفاضي ده اهو، ادي الاتريوم وادي الفنتركل، في بينهم صمام، الدم بينزل منين لمنين، من هنا لهنا، فيروح جاي نازل وخابط هنا، يروح جاي حاصل فيه لغوشه كده، الدم بينزل ويروح جاي عامل كده، فاللغوشه اللي بتحصل في مجرى الدم دي بتروح جاي عامله لك الايه، صوت بيكون تقريبا ووشنج ساوند، كانه صوت صفاره كده. خلاص، يبقى انت حاطط السماعه بتسمع اصوات القلب، ومع كل حركه للدم بتسمع صوت الايه، الميرمر، اللي هو صوت حركه الدم داخل القلب. قال لك ذا تيرم ميرمر، اللفظ بتاع الميرمر ده اهو، اونلي ريفيرز تو، بنشير بيه تو ا ساوند بليف تو اوريجينيت ويزن البلاد فلو ثرو اور نير ذا هارت. يعني ما ينفعش اقول ان انا سامع ميرمر في الرجل،
مش ما ينفعش اقول ان انا سامع صوت ميرمر في الدراع، لا، احنا بنقول لفظ الميرمر على الصوت اللي بيحصل نتيجه حركه الدم ثرو اور نير ذا هارت، من القلب او حواليه. يعني ايه نير ذا هارت؟ في الاورطه، في البلمونري، اللي هم الشرايين اللي جنب القلب على طول. خلاص. بيقول لك ان انت لازم علشان تسمع الميرمر ده يكون في رابيد بلاد فيلوسيتي، لازم تكون سرعه الدم عاليه، بتتحرك بشكل عالي زي هنا كده، الدم بيتحرك من الاتريوم للفنتركل بشكل سريع عشان تسمع الايه الميرمر. ايه هي الكونديشنز او الحالات اللي بتعمل لك الميرمر دي؟ اول حاجه هاي ريت اوف الفلو ثرو ا نورمال فالف. احنا قلنا ان انت عندك لو الدم بيتحرك بشكل طبيعي في الصمام بشكل طبيعي خالص، ده يعمل لك لغوشه في الدم فهتسمع الصوت ده. يبقى حركه الدم بشكل سريع من خلال صمام طبيعي زي وقت الاكسرسايز، البريجنانسي او السيروتوكسيكوز. طبعا هي مش لازم الحاجات دي، انت بتسمعها بشكل طبيعي خالص. ولكن لو واحد رياضي عامل تمارين القلب بينبض بشكل اسرع، لو ست حامل قلبها بينبض بشكل اسرع، لو ثايروتوكسيكوزس يعني هرمون الثايروكسين عنده عالي فالجسم يتكهرب، الجسم يشتغل اعلى من الطبيعي فالقلب بينبض بشكل اسرع، كل ده هيخلي لك صوت المرمر اوضح. خلاص. قال لك ريستريكتد فورورد بلاد فلو ثرو استينوتيك فالف. لو يا ولاد الدم بيحاول يعدي من صمام ضيق، مش هو لو جه يعدي من صمام ضيق هيحصل لغوشه في المجرى بتاعه برضه هتسمع صوت المرمر. يبقى ريستريكتد فورورد بلاد فلو، مجرى الدم اللي قدام مسدود. ليه؟ بسبب ستيونوتيك فالف، يعني في ضيق في الصمام. الصمام بدل ما هو كده ده الصمام ضيق كده، فالدم بيعدي من مكان ضيق فيحصل تيربلنت بلاد فلو فتسمع برضه صوت المرمر. يبقى هو ليه حالات طبيعيه وليه حالات غير طبيعيه. باكورد فلو ثرو ريجريجانت فالف. يعني ايه يا اولاد ريجريجانت فالف؟ قال لك ان انت عندك الصمام فيه ارتجاع، الدم بينزل، قلنا الصمام المفروض يقفل، لا الصمام ما بيقفلش كويس، الصمام بيفضل مفتوح شويه كده، فالدم يروح جاي رادد مره تانية، وهو بيرد تاني كده يحصل فيه صوت لغوشه. يبقى ده برضو حاله غير طبيعيه. قال لك البلاد فلو ثرو ابنورمال اوبننج ان ذا تشامبرز. لو يا اولاد الدم القلب لا قدر الله فيه ثقب في القلب، تسمع كده واحد يقول لك ده عنده ثقب في القلب، مش الدم ممكن يعدي من خلال الثقب ده يخرج؟ وهو معدي من خلاله هيحصل فيه لغوشه في المجرى بتاعه فيروح جاي يعمل لك المرمر. يبقى المرمر ده يا ولاد بينشأ بشكل طبيعي لو الدم بيتحرك بسرعه من الاتريوم للفنتركل، وبيكون واضح اكتر لو القلب نشط. ده بيكون نشط في حاله الايه اللي هي الاكسرسايز، الرياضه، الحمل، والسيروتوكسيكوز، النشط في الثلاث حالات دول. بعد كده عندي حالات غير طبيعيه في القلب. عندي اول حاجه لو الصمام ضيق، لو الصمام فيه ارتجاع، الصمام ما بيقفلش كويس، لو انا عندي فيه ثقب في القلب اللي هي ابنورمال اوبننج، فتحه غير طبيعيه في القلب فالدم بيعدي منها. دي كلها حالات هتسمعك الميرمر. خلاص. يبقى انت عندك حالات طبيعيه نورمال وحالات غير ايه، حالات غير طبيعيه. طيب بيقول لك اوسكالتيشن اوف الهارت ساوند. انت عايز تسمع اصوات القلب المختلفه. احنا قلنا الاس 1 بيتسمع افضل حاجه عند الايبكس، اس 2 بيتسمع افضل حاجه عند البيز، اس 3 محددش، اس 4 قالك بتسمع افضل حاجه عند الايبكس والعين نايم على جنبه الشمال. طب انا عايز اسمع صوت الصمام الميترالي، عايز اسمع صوت الترايكاسبيد فالف، عايز اسمع صوت الاورتيك فالف، عايز اسمع صوت البلمونيك فالف. قالك كل واحد من الصمامات دي ليه مكان بيتسمع عنده. خلاص. يبقى انا عايز اسمع الاس 1 مثلا، الاس 1 مش احنا قلنا الاس 1 ده بيحصل نتيجه ايه؟ ان ان الام بيقفل والتي بيقفل اللي هو الميترال والترايكاسبيد. طب انا عايز اسمع صوت الميترال وهو بيقفل، ليه مكان تسمعه عنده. طب انا عايز اسمع صوت التي وهو بيقفل، ليه مكان تسمعه عنده. طب انا عايز اسمع اس 2 اللي هو الصوت الثاني اللي هو بيقفل للاي او البي، عايز انا اسمع صوت الاورتيك لوحده او الاورتيك افضل حاجه، اشوف الصمام الاورتيك ده فيه مشكله ولا لا، عايز اسمع الصمام اللي هو البلمونيك اشوف فيه مشكله ولا لا. يبقى انت ليك 4 اماكن مختلفين، كل مكان تسمع فيه صمام افضل من غيره. انت فاهم المعنى ايه؟ ان انا عندي 4 صمامات، انا عايز اشوف كل صمام اركز فيه، اشوف هو نفسه سليم ولا لا. مش احنا قلنا يا اولاد لو الصمام فيه مشكله هيعمل لي المرمر، هيعمل لي صوت لخبطه. يبقى انا ممكن احط السماعه عند المكان بتاع الصمام ده اهو واسمعه. بس بيقول لك في حاجه بقى، بيقول لك ان الفور تراديشنال فالف ارياز، يعني الاربع اماكن التقليديين اللي انت بتسمع فيهم الصمامات، ار نوت اوفر، مش موجودين بالظبط على الاكشوال اناتوميك لوكيشن، على المناطق التشريحيه بتاعتها.
بمعنى ايه؟ يعني انا عندي ادي ايه؟ صمام وادي صمام وادي صمام وادي صمام. هنفترض ان دي الاماكن بتاعتهم، ما بسمعهمش في نفس الاماكن دي، امال بسمعهم فين؟ مثلا الصمام ده انا بسمعه هنا افضل حاجه، والصمام ده بسمعه هنا افضل حاجه، والصمام ده بسمعه هنا افضل حاجه، والصمام ده انا بسمعه هنا افضل حاجه. فبيقول لك ان اماكن السماع بتاع الصمامات مش موجوده بالظبط على المناطق التشريحيه اللي الصمامات دي موجوده فيها بالفعل، ولكن هي بتكون الاماكن موجوده على الصدر وير الساوندز اللي انت بتسمع فيها الاصوات دي بروديوسد باي ذا فالف ار بيست هير، يعني انت بتسمعها افضل حاجه. يبقى انت عندك مثلا ده الصمام الاورطي، ما تحطليش السماعه مكان ما الصمام موجود في الجسم، لا، هتلاقي ان افضل مكان بيتسمع فيه هنا مثلا. ده مثلا الترايكاسبيد، ما تجيش تحط لي السماعه على الترايكاسبيد، لا، هو الصوت بتاعه ما بيسمعش هنا افضل حاجه، الصوت بتاعه تسمعه هنا افضل حاجه. فيقول لك ان الاماكن اللي انت بتسمع فيها مش موجوده بالظبط فوق مكان الصمام، امال فين؟ جنبها بشويه، فوقها، تحتها، بتبقى اماكن مختلفه. هي ثابته في كل الناس، ولكن مش ثابته على المكان اللي فيه الصمام. فبيقول لك ان انت لو جيت في السكند رايت انتر سبيس، لو جيت في الفراغ اللي بين الضلوع الثاني ناحيه اليمين هتسمع الاورتيك فالف. لو انت جيت في السكند ليفت انتر سبيس في المكان اللي ناحيه الشمال فانت هتسمع البلمونيك فالف. لو جيت في الليفت لور استرنال بوردر، لو جيت على العظمه بتاعه اللي هي الاسترنم، اللي هي عظمه القص، خلاص، ديت حطيت عندها الجزء السفلي منها اللور بوردر بتاعها، ممكن تسمع الترايكاسبيد ايه فالف. الفيفث انتر سبيس يعني في الفراغ الخامس ناحيه الشمال، خلاص، في الميد كلافيكولار لاين، في خط المنتصف بتاع عظمه الكلافيكل هتسمع الميترال فالف ايه. طبعا انت مش مدرك الاماكن، هنيجي نشوفها هنا. بيقول لك ادي افضل مكان. بص بقى يا باشا عشان تفهم معنى ان المكان اللي انت بتسمع فيه غير مكان الصمام. ادي القلب بتاعنا اهو مرسوم تحت اهو، ادي مكان الصمام الاورتيك فالف موجود فين؟ موجود هنا. بس انت هتسمعه فين؟ هتسمع السماعه هنا. وصلت؟ يبقى انت المكان اللي بتسمع فيه افضل صوت، وانا ممكن احط السماعه هنا هتحطها، بس ده مش احسن مكان تسمع فيه. احسن مكان تسمع فيه الاورتيك ده هو في الحته دي. خلاص، ادي الترايكاسبيد فالف. شوف الترايكاسبيد فالف فين؟ افضل مكان تسمع فيه الترايكاسبيد هيكون موجود هنا. يبقى احنا في فرق ما بين مكان الصمام والمكان اللي انا هسمع فيه الصوت بتاع الصمام وهو بيفتح وبيقفل. خلاص، عرفنا الفرق. يبقى الصمام الاورتيك بيتسمع افضل حاجه في السكند انتركوستال سبيس ناحيه اليمين، اللي هو البلمونري في السكند انتركوستال سبيس ناحيه الشمال. عندنا الترايكاسبيد ده بيكون مسموع، ادي العظمه بتاعتنا اللي هي الايه؟ الاسترنم اهي، على اللور بوردر بتاعها من تحت ناحيه الشمال هسمع الترايكاسبيد. وفي الفيفث انتركوستال سبيس الفراغ الخامس، ادي عندك يا اولاد ادي الفراغ الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، عذر، ده الجزء ده اللي هو الاول اهو، خلاص، اللي بيكون تحت الكلافي. ده الفراغ الاول، ده الفراغ الثاني، ده الفراغ الثالث، ده الفراغ الرابع، ده الفراغ الايه؟ الخامس. خلاص، في الميد كلافيكولار لاين، الخط اللي بينصف عظمه الترقوه بالمنظر ده كده، هتاخد منه خط في المنتصف بالظبط، هتلاقي ايه؟ تقاطع في النقطه دي. خلاص، يبقى ده في الميد كلافيكولار لاين في الفيفث انتركوستال سبيس ناحيه الشمال، ده اللي انت هتسمع فيها الايه؟ ده اللي انت هتسمع فيها الميترو. انت ما تشغلش بالك الايه؟ الصمام موجود فين، انت بس تعرف كل صمام هتسمعه فين. ده في السكند رايت انتر سبيس، ده في الليفت، يبقى واحده يمين واحده شمال. وبعد كده عندك واحده على الجنب بتاع الاسترنم عظمه القصر، وعندك اللي هي الايه؟ الميترال، ده بيكون في الفيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين. خلاص يا ولاد، انت لو حطيت السماعه في اي حته هتسمع اس 1 واس 2 عشان الناس بس تبقى فاهمه الدنيا ماشيه ازاي. انا حطيت السماعه هنا اسمع اس 1 او 2، حطيت هنا اسمع اس 1 او 2، حطيت هنا اسمع اس 1 او 2، حطيت هنا اسمع اس 1 او 2، هنا اسمع اس 1 او 2، بس هنا هسمع اس 1 اكتر. ليه هنا اسمع اس 1 اكتر عند الايبكس؟ ما هو يا ولاد هي الاس 1 بتطلع من انهي صوت؟ من الترايكاسبيد والميترال. طب ما الاثنين اهمت الصمامين الاصوات بتاعتهم بتسمع فين اكتر؟ عند الايبكس بتاعت الهارت. فانا لو حطيت هنا هسمع اصواتهم بشكل افضل، فهسمع الاس 1 بشكل افضل. طب الاورتيك والايه والبلمونري موجودين فين؟ موجودين عند البيز اوف الهارت اللي هي الحته دي. فانا لو حطيت السماعه هنا هسمع الصوت بتاع الصمام ده والصمام ده مع بعض اقوى، فهسمع الاس 2 اقوى. فهمنا الفكره ماشيه ازاي؟ فهمنا الدنيا ماشيه ازاي؟ اتمنى تكون النقطه ديت وصلت. الاجراء بتاعك بقى بيمشي ازاي؟ قال لك ان انت بتبدا بالدايفرام اللي هو الجزء العريض من السماعه بتاعتك، بتنضفه ويز الكحول وايت. طبعا محدش بينضف ولا حاجه، بس المفروض يعني ان انت بتمسحه بالكحول سواب، حته قطنه كده او حته قماشه عليها الكحول.
يعني عشان تنضفه. identify الاسكالتاتوري areas where you will listen. حدد الاماكن اللي انت هتسمع فيها، اللي هي الاماكن اللي احنا حددناها دي ودي ودي ودي، او تسمع عند الابيكس مثلا والبيس. where you will listen the four traditional valves. الاماكن الاربعه الاساسيه اللي احنا لسه قايلينهم فوق، هو بيكررهم هنا تاني اهو، هم نفس الاربع اماكن اللي انت لازم تسمع فيهم. لازم تسمع صوت الاورطه، لازم تسمع صوت البلمونيك، لازم تسمع صوت الترايكاسبيد، لازم تسمع صوت الميترال. وقلنا في كل الاماكن هتسمع اس واحد واس 2، ولكن كل ما تقرب ناحيه الاثنين دولت اللي هم ناحيه الايبكس هتسمع الاس واحد افضل، لان هم دولت اللي بيعملوا لك الاس واحد. كل ما تقرب من الاثنين دولت ناحيه البيز بتاعه الهارت هتسمع الاثنين الاس 2 اقوى، لان هم دولت اللي بيعملوا لك الاس ايه الاس 2. يوز ذا فولوينج روتين. امشي بالخطوات دي. هو بيعلمك، يعني بيقول لك ان انت وانت بتقيس او بتسمع ما بتسمعش على طول، انت بتحاول تلاحظ الاول، يعني ما بتركزش على الصوت بس، بتركز على الريت المعدل والريزم الانتظام. بتشوف القلب بينبض بمعدل كام ومنتظم ولا لا. المعدل بتاع القلب كلنا عارفينه، المفروض ان هو ينبض من 60 ل 100 ايه نبضه في الدقيقه. والريزم المعدل بتاعه لازم يكون ريجولار، يكون منتظم. خلاص، اي الريجولار ريزم، اي ايه اللي هو حركه غير منتظمه بتبدا ان انت تسجلها. تبدا ان انت تحدد اس واحد واس 2. تعرفهم ازاي؟ اس واحد هتلاقيه اعلى عند الايبكس، اس 2 هتلاقيه اعلى عند البيز. طبعا احنا قلنا الكلمه دي، يبقى انت عند الايبكس هتسمع اس واحد واس 2، بس الاس واحد فيهم هتعرف ان ده هو هتلاقيه اعلى من الثاني، فتعرف ان ده اس واحد. تيجي عند البيز هتلاقي اس 2 اعلى، فتعرف ان ده اس 2، فتقدر تحدد ايه هو اس واحد واس 2 وتسمع ده وتسمع ده. بعد كده اسس اس واحد اند اس 2 سيبريتلي. ابدا اسمع ده لوحده واسمع ده لوحده. خلاص، اللي هو انت بتروح عند الايبكس لوحده وده بتروح عند الايه عند البيز لوحده. نوت whether each heart sound is normal. اسمع بقى الاصوات طبيعيه ولا لا، accentuated يعني مفخمه، diminished قليله، سبليت اس 2 ممكن يكون في سبليت. خلاص، اس 2 ده ممكن يكون في سبليت. ensure diaphragm across the chest as you do this. حرك الايه، حرك السماعه بتاعتك. بتشوف الدكتور كده بيسمع ويقوم ناقل للسماعه، بيقوم ناقل للسماعه ديت، معناها ensure diaphragm. الجزء بتاع السماعه اللي انت بتسمع بيه حركه على الايه، على الصدر عشان تسمع في مناطق مختلفه. بيقول لك both heart sounds are diminished with increased air or tissue between the heart and your stethoscope. انا يا اولاد بحط السماعه على صدر المريض، ادي صدر المريض وانا حاطط السماعه اهي، ادي السماعه بتاعتي حاططها هنا القلب. فبيقول لك لو في حاجه عزلت بين الاثنين الصوت هيقل. ايه الحاجه اللي ممكن تعزل بين الاثنين؟ هواء يتجمع في الصدر، ديت في حاله الانفيزيما. خلاص، هواء عمال يتجمع في الرئه، او اللي هو يكون عندك اللي احنا كنا بنقول عليه النيموثوركس، ان في هواء بيتجمع في الصدر نفسه. طبعا دي كلها ايه، الهواء ده بيعمل كفاصل. او لو شخص اوبيز المكان ده مليان دهون، الشخص ده اوبيز فالمكان ده دهون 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 كده، فانت بتيجي تحط السماعه هنا فصوت القلب برضه هيبقى ضعيف. فبيقول لك ان الصوتين الاثنين هيبقوا قليلين لو انت في انكريزد الاير، لو كان في هواء او كان في نسيج اللي هو الدهون ما بين القلب وما بين السماعه بتاعتك، زي في حاله الانفيزيما او في حاله الاوبيزيتي او في حاله البريكارديال فلويد، لو في سائل متجمع حوالين القلب. القلب اهوت موجود، البريكارديوم اللي حواليه الغشاء اللي محاوطه مجمع ميه، فبرضه الاصوات هتبقى قليله. يعني يا اولاد من الاخر اي حاجه هتعزل ما بين السماعه وما بين القلب هتقلل لك الاصوات بتاعتك. ليسن فور الاكسترا هارت ساوند. اسمع لو في اس 3 ولا اس 4 ولا حاجه، تبدا ان انت تسمع بالدايفرام الاول وبعد كده بتقلب بالبل، لان احنا قلنا الاس 3 بتسمع افضل بالبل. فانت بعد ما تخلص سماع بالدايفرام اسمع بالبل عشان لو في اس 3 تسمع. خلاص. Usually these are silent periods when you do detect an extra heart sound. Listen carefully to note its timing and characteristic. يعني المفروض ان انت في العادي بتسمع اس 1 اس 2 ويكون في وقت فاضي، اس 1 اس 2 ويكون في وقت فاضي. خلاص، اللي هو وقت صمت، يعني silent periods. لو انت سمعت اي extra heart sound اسمعه بقى بحرص، حدد الوقت بتاعه بيحصل امتى. هل هو بيحصل بعد التلت الاول من الدايستول في بدايه التلت الثاني، ولا بيحصل في نهايه الدايستول؟ لو هو بيحصل بعد التلت الاول من الدايستول يبقى ده اس 3. لو هو بيحصل بعد الدايستول خالص او قبل السيستول ده بيبقى اس 4. اسمع في ميرمرز ولا لا. خلاص، بيقول لك ان انت شينج البوزيشن بعد ما بتسمع المريض في الجنب وهو نايم على ظهره، بتقلبه على جنبه الشمال وتبدا ان انت تسمع وتشوف في اي ميرمر، في اي صوت غريب تاني ولا لا. بس هو ده اصلا، هو مش قاعد يقول لك سمع الكلام ده، انت بتعرف الخطوات بس وخلاص. كده انت تكون سمعت اصوات القلب. ده الكلام النظري. هل في الكلام العملي انت تعرف تعمل كده؟ ابدا.
فانت ما تروحش تجيب السماعه بتاعتك او تستلف سماعه لو انت معكش سماعه، او ياخدك الحماس بقى وخلاص انا خدت محاضره سماع صوت القلب اروح اشتري سماعه، وتقوم جايب اخوك الصغير يا عيني ومقعده وحاطط الايه السماعه على صدره وتسمع. يا دكتور انا مش سامع حاجه، يا نهار ابيض الواد ميت. لا يا حبيبي الواد مش ميت، انت لسه ما عندكش الخبره ولا الكفاءه ان انت تسمع اصوات القلب. خلاص، لان دي بتبقى حاجه ممارسه بالتدريب، تبقى عارف تحط السماعه فين، تبقى عارف تركز ازاي، تسمع ازاي. دي حاجه انت مستحيل تعرف تعملها. ممكن تحط تسمع اصوات، ما هو انت هتسمع صوت النبض، انت اصلا لو حطيت ودنك على صدر ممكن تسمع صوت النبض، لكن عشان تسمع اس 1 واس 2 وتفرق ما بينهم. طب انت تعرف تفرق مثلا ما بين الاس 3 هو، ولا انت عندك حصل سبليت في اس 2؟ مش احنا قلنا اس 2 ممكن نسمع اس 1 بعد كده اس 2 تنفصل؟ طب انت تعرف منين ان ديت اس 2 مفصوله ولا ديت اس 2 ومعاها اس 4 واس 3 مثلا؟ تعرف تفرق بين الحاجات دي ازاي؟ مش هتعرف. فانت ما ترهقش نفسك بان انت تجيب السماعه وتقعد تسمع، انت تعرف الخطوات بس. كل اللي هينطلب منك ده لو اتسالت يعني في الحاجه دي، فانت يجي لك ايه؟ يجي لك يقول لك احنا هنعمل ايه، فانت بتقول اول حاجه بجيب السماعه بتاعتي، ببدا ان انا انضف الدايفرام بتاعها بحته الكحول سواب، ابدا ان انا اتحرك على اتحرك على المريض. اتحرك فين؟ بحدد الاربع اماكن اللي انا هسمع فيهم. يقول لك ايه هم الاربع اماكن؟ فانت تقول له الاورطه بيتسمع في الرايت سكند انتركوستال سبيس، البلمونري في الليفت سكند انتركوستال سبيس، قال لك اللي هو الترايكاسبيد ده بيتسمع على الاسترنم بوردر في الناحيه الشمال في الليفت سايد، اللي هو الميترال ده بيتسمع في الفيفث انتركوستال سبيس في الليفت ميد كلافيكولار لاين، في الخط المنصف لعظمه اللي هي الكلافيكل في الفيفث انتركوستال سبيس اللي هو الفراغ الخامس. حددت الاماكن، بسمع عند كل مكان مره. طول ما انا تحت هسمع الاس 1 اعلى فاعرف ان ده اس 1. طول ما انا فوق عند البيز لان القلب مقلوب، طول ما انا فوق عند البيز يبقى انا كده بقرب من اللي هو الاس 2 هلاقي صوته اعلى. خلاص، بعد كده بخلص سماع بقوم جايب بقلب السماعه على الجزء الصغير واسمع برضو في نفس الاماكن عشان لو في اس 3 اسمعه. خلصت سماع والمريض نام على ظهره اقول له نام على جنبك واسمع تاني عشان اسمع لو في صوت اي مرمر او اي صوت اضافي. بس شفت الخطوات انا قلت لك في دقيقتين هتنفذها على المريض، وانت كده كده مش تسمع حاجه، مش مهم تسمع. المهم الدكتور يبقى عارف او شايفك انت بتحدد اماكن الحاجات صح، تحدد السكند انتركوستال سبيس يمين وشمال، الاورتك الاماكن اللي انت هتسمع فيها، وتسمع في المكان الترايكاسبيد وتسمع في المكان الميتر. مش تسمع، هو عايز يشوفك بتحط السماعه صح وتتحرك صح وتبقى عارف الاماكن دي وتبقى ماشي بالخطوات، ان انت بتسمعه الاول بالديافرام وهو نايم على ظهره، بعد كده تسمعه بالبل وهو نايم على ظهره، بعد كده تقلبه على جنبه، بعد كده تسمعه. وبكده تكون المحاضره بتاعتنا خلص على خير. اي حد عنده سؤال او عنده استفسار يبعت يسأل، ما ترددش، وان شاء الله مش تأخر عليكم، وربنا يوفقكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.